كلنا في دار غربة وارتحال، ولولا حلم الرب الغفور لما نجونا. وعند ساعة الفراق يعرف المصير، إما لدار الجنان أو الأحزان. فما أشد هذه اللحظة على المقصر، وما أروعها للمجتهد. ومهما كنت ومهما حويت من الدنيا، فلن ترحل بغير الحنط والكفن. ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغرباته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غرباته، فالدهر ينهاره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. ولي بقايا ذنوب لست أعلامها، الله يعلمها بالسر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعات أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة باقيت في القلب تحرقني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. كأنني بين كل الأهل منطرحا على الفراش، وأيديهم تقلبني. وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعني ويندبني. وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أر الطب هذا اليوم ينفعني. واشتد نزعي وصار الموت يكذبها من كل عرق بلا رفق ولا هون. واستخرج الروح مني في تغرغرها، فصار ريقي مريرا حين غرغرني. وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس، وجادوا في شرى الكفن. وقام من كان حب الناس في عجل نحو المغسل يأتيني يغسلني. فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني. وأودعوني على الألواح منطرحا فوق خرير الماء كي ينظفني. وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا، ونادى القوم بالكفن. وألبسوني ثيابا لا كمام لها، وصار زادي حنوطا حين حنقني. وأخرجوني من الدنيا فواسفا على رحيل بلا زاد يبلغني. وحملوني على الأكتاف 4 من الرجال وخلفي من يشيعني. وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود، لعل الله يرحمني. وأنزلوني إلى قبري على مهل، وقدموا واحدا منهم يلحدني. وكشف الثوب عن وجهه لينظرني، وأسفل الدمع من عينيه أغرقني. وقال هلوا عليه الترب واغتنموا حسن الثواب من الرحمن بالمنن. في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني. وهالني سرة في العين إذ نظرت من هول مطلع ما قد كان أدهشني.
وهالني صورة في العين إذ نظرت من أول مطلع ما قد كان أدهشني من منكر ونكير ما أقول لهم قد هالني أمرهم جدا فأفزعني وأقعدوني وجدت في سؤالهم ما لي سواك إلهي من يخلصني فامنن علي بعفو منك يا أملي فإنني مثق بالذنب مرتهني تقاسم الأهل مالي بعد ما انصرفوا وصار وزري على ظهري فأثقلني واستبدلت زوجتي بعلا لها بدلي فحكمته على الأموال والسكن وصيرت ولدي عبدا ليخدمها وصار مالي لهم حلا بلا ثمن فلا تغرنك الدنيا وزينتها وانظر إلى فعلها في الأهل والوطن وانظر إلى من حوى الدنيا وزينتها هل راح منها بغير الحنط والكفن خذ القناعة من دنياك وارض بها لو لم يكن لك إلا راحة البدن يا زارع الخير تحصد بعده ثمرا يا زارع الشر موقوف على الوهن يا نفس كف عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا عسى تجازين بعد الموت بالحسن ثم الصلاة على المختار سيدنا ما يومض البرق في شام وفي يمن والحمد لله ممسنا ومصبحنا بالخير والعفو والإحسان والمنن بالخير والعفو والإحسان والمنن بالخير والعفو والإحسان والمنن